السلام عليكم خوتي، واش حوالكم؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا طيبين، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم فيديو، اليوم ان شاء الله عندنا غسالة من نوع LG، غسالة LG، باب امامي بالعين. هذا فما يقولون باب امامي، فما يقولون بالعين. هاي المشكلة متاعها هذيتي جابها لي صناعي اخر، قال لي المشكلة متاعها مش قاعدة تفرغ في الماء، لكن طلعت هي مشكلتها اصل حتى الزبون اصل حلها فرتكها، وهز الصناعي الاخر قال له راهي ما تفرغش الماء، وهي طلعت لا لا، ما هي ما تخدمش اصل غسالة signalée. به انا جبناها ركبنا لها الكارت نتاعها، حتى ال cage نتاعها القدامي عند ال client الاخر. انا كلمناه تو يجيبها، تو باش نخدموها ان شاء الله. بسم الله، خدماها. به يا سيدي، حتى ال bouton نتاعها باش ندوروا بها هذيك هني، ال bouton نتاعها باش ندوروا بها ماهيش موجودة، كان من نفكوا هذه. باه نقص ضربة، مش حطها الرير. غسلان تغسل ولا ما جيتك باش نخدم هذا كان تشيح ما دور بالفرع. أنا جيت. شفتها هذه ما تخدمش اصلا، هذاك تسينيالي ولا يشعل. باش انا جبنا له هذيك ال capteur اخ، هذا ال capteur هذا القديم قسناه، هذا القديم قسناه ما يعطيش. ها باش نوريكم كيفاش ما يعطيش ال capteur هذا باش تبداو تعرفوا. بال matrix لازمك اهم حاجة بال matrix. غنخرج دنيتنا كلها لبرا باش نوريكم. باش بسم الله يا سيدي، ها باش نوريكم ال capteur نتاعنا كيفاش ما يخدمش. نحطو هون الوضع ذاتي، اهو الوضع ذاتي، غنقيس ال capteur هذاتي، نحط واحد طريف من هنا. هذاتي فكيتها هني باش نشوفها وين حرقها ولا محروقة هذاتي هني. باه شوفوا ال matrix نتاعنا كانت بانين فهم. باه هيك ما يعطيش، الثانية هيك ما يعطيش، الثالثة هيك ما يعطيش، الرابعة هيك أهو، الرابعة هيك يعطي. باه نعاودو، الثالثة حبش يعطي، الثانية حبش يعطي، الثالثة ما يحبش يعطي. باه حطوا الأخرانية بكل هذا، يعطينا 10.27. الأخرى ما يعطيش، هي هذه ما تعطيش، باش إن شاء الله تكون واضحة معاكم. شوف هذه تعطي، شوف هذه لا، هذه كيف كيف ما تعطيش، هذه كيف كيف ما تعطيش. هذه نفس الحركة معناتها باش نخدمها، ما تعطيش. باه هذه كيف كيف ما تعطيش. القطعة نتاعنا هذه مضروبة، أنا الضربة نتاعها وين إن شاء الله واضحة عندكم. أوه كان فيها طبقة بلاستيك أنا قلتها اللي هي هذه محطوطة هيك مغلفة كوليكا بالطبقة هذه زي سيليكون. فما تلقاها مش سيليكون، فما تلقاها كاسحة كتير، أما هذه سيليكون في LG. أوانها الضربة خاف نصلحها تعاود تضرب من جديد، لكن لقيناها قطعة مش غالية كتير، لقينا لها واحدة جديدة. ها هي قطعة جديدة، قطعة جديدة أحسن وأفضل. طيب نفكها، هذا قطعتنا، شوفها نفس الشكل نفس كل شيء. التركيبة نتاعها تعد من السن هذه على اليمين 1 2، هذاك ما تركبش فيهم، تركب في الثالثة والرابعة والخامسة. كيفاش هاو كيفاش تحط هكاك وتضغط عليه تك، سمعتها قال تك، ساهلة كتير معناتها. هذا ال capteur نتاعنا. زيد كيف نضغط عليه منه، شو قلت لك؟ ها هو انا الجرافات هذوك، 1 2 3، 3 جرافات منه و3 منه وواحد منه. تبدا صحيح ماسكه مليح تويك. هيك التركيب نتاعها ساهله كتير، معناتها حتى في ال test نتاعها سهلة. به تويك نخرجوا برا باش نركبوها، انا غسلتنا غادي باش نخرجوا برا ركب. تويك انا خلينا نشوفوا تويك طريقه التركيب نتاعها، طريقه سهلة كتير، طريقه سهلة كتير. بسم الله. هيا طريقه التركيب نتاعها هذوك هذايتي باش يجوا من الداخل. هذا يجوا من الداخل. جينا نفحصوا الاسلاك نتاعنا طلعش مضروبين ولا حاجة، رد بالكم نضربوهم. هذه الفيشه الاولى نتاع ال capteur. هذه الفيشه الثانية نتاع الموتور، كيف كيف ترك ركبت صحيح، امورها واضحة. حطها هيك، بسم الله. اول امسكها هيك شوي، انا شادها امسكها هيك باش ما تطيحش مني. هاي نبدا نركبه، بسم الله. طريقة سهلة كتير في تركيب ال capteur وتركيب الموتير، هذا سهلة كتير. نظمت الموتير هذا driver اللي يسموهم driver، مش عارف عندكم انتم ممكن اسم اخر، يعني يسموهم driver، عندكم انتم مش عارف ممكن عندها اسم اخر. كلام يطلع ال capteur بركة، يطلع فيها مشكلة في الكارتة ولا حاجة، خاطر فكها الزبون نتاعها، معناتها مول الغسالة هو اللي فكها الأول، فرتكها كل، بعدين جي صناعي آخر فرتكها، بعدين جابوا هذا. هذا ما طلعش فيها حاجة مكسرة بركة، الكارتة حلينها كثير، الباقي كلها مش مشكلة، المهم أهم حاجة هي الكارتة. بسم الله. هيك شوي هيك شوي هيك. هيك طبعا تكبس راح. ديما الكبسان diagonale هيك وهيك وهيك كما تعودنا، باش ما تجيش معوجة معك. هيك بس مليح، متخافش عليها منه، ما تقوش عليها كتير، ما تخليهاش مرفوخة كتير. به تمام كلها صحيح. بسم الله. اعملوا لها مسحة حتى بيدك هيك، شوية غبرة هذيتي، اعملها مسحة بيدك ولا بشوفونا ولا بحاجة، حاجة بسيطة معناتها، شوية غبرة وكاو. ها بسم الله. اضغط على الطنبور بيدك من فوق باش يدخل. اضرب على هيك باش يدخل داخل. يدخل داخل مليح، امورنا واضحة. فصل هو فما شوية قطايع فصل الطنبور داخل، عملوا له شوية زيت تو ركبوا كعبة boulon. هذيك هي خوتي، هي انا صحيح ركبناها كعبة boulon، عملنا لها شوية زيت، عملنا لها شوية زيت باش تسهل في التركيب نتاعها. ركبناها تويكا وقت التجارب ان شاء الله، حطيناها في ال courant تويكا نجربوا. بسم الله يا رب العمل هذيك. بسم الله يا رب. ان شاء الله ما طلعش مشكلة في الكارتة زادة، نستناها ان شاء الله ما تسينياليش برك. زادت لنا مشكلة في الكارتة تو. باش نريقلو ال carte اخوتي، نشوفو شنو الحل نتاعها ونرجع لكم. هاي باهي، انا خدمناها تويكا، لقينا فيها خيوط نتاع البومب مالوطة منحوحين، ما قعدنا نجربوا في البومب نسينا ما ركبناهمش. باهي، البومب هي الترمبة هذه، ترمبة هي ترمبة هيك الخيوط نتاعها مالوطة، قعدنا نجربوا فيها وحدها نسينا ما ركبناهمش. طريقة صحيحة انا ركبناهم، امورها واضحة بحول الله. تو نستناها باش تبدا باش تعبي الماء، لكن الماء باش نعبوه لها manuel بالليد، نصبوا لها الماء من هني ونشوفوها تفرغ الماء وتعصر صحيح، نوصلها للزبون نتاعها بحول الله امورها واضحة. مشكلتها كانت في ال capteur وهذاك هو، ما عادش signal فميك. انا يخدم الطنبور بتاعها، انا يدور موتورها، امورنا واضحة. ما عادش تعمل signal في هذا، كان تعمل في signal تيك تيك كما شفنا في الفيديو في الاول. انا يدور الطنبور تو قاعد يقرا، طالبة المية تويكا، تو نقصوا لها، نصبوا لها الباكو هذا، نقصوا لها ضربة، باه نقصوا لها ضربة ونحبوا لها المية نتاعها. شو الكاش نتاع المية ولا هذا جابها سيدي، جاب لنا الكاش الاول فوقاني هذا، كاش لوطاني نتاع المية ولا لا جابها سيدي. مشكلة تبدا الخدمة مخدومة في 5000 بلاصة مشكلة. ها ال capteur بتاعها القديم ما جاباش الباب، هيك باش نعبوه المية توا يا ولا حق. باش نمرو نتكال تاني شوي نعبولها المية نتاعها ونجربوها. يا خوتي هذيك عبينا لها المية manuel بالليد، ها باش نشوفها تويك نخدموها. بسم الله. بسم الله. المية نتاعها رانا عبيناها من هني بالبدون، خاطر الجر نتاعها ما جاباش. باش نستناها شوي تقرا امورها واحد. نجيبوا لها الكاج نتاعها باش نقرو دنيتها. 5 4. محطوطة في 800 ال degré نتاع السخانة هذيتي الثالثة هذه محطوطة في 40. به هذا نتاع ال niveau نتاع المي، ال niveau نتاع المي هذا هذيك امورنا واضحة. هذه محطوط انساج بلاك. توا résistance هو قاعد يخدم، اسمعوا فيه الماء يغلي. نقص عليك باش ما يبداش الفيديو طويل، قاعد تسخن الماء نتاعها هي تو. ماشي انا بديت تغسل تويكا باش ما يكونش الفيديو طويل عليكم. انا بديت تغسل راحة. هذا الكاج نتاعها السرعة هذيتي سرعة محطوطة في 800، السخانة محطوطة في 40. امورنا واضحة بحول الله. انا راجع تغسل. المية عطيناها بزايد، عبينا لها بزايد شوي، ممكن زايدة لترتين ولا 3. المهم تقدر تشتغل امورها واضحة. خاطر الاوتوماتيك هذوما هما يتحكموا في المية نتاعهم. تعبي في الاول حكاية 8 لترات حكاية، احنا عبينا لها 10، حكاية 7.5 8، عبينا لها 10 لترات بدون بو 5، 5 و5 10، عبيناهم كل صبيناهم. هذيك شغالة امورها واضحة بحول الله. وهذاك هو ال défaut نتاعها اخوتي. هاتي défaut نتاعها اهو، شفتوهم satinés، مش عارف تشوفوه ولا اوانا LG. نزيد نبينها لكم شوي. اوانا تاع LG، هاي الحرقة نتاعها هني، هذه محروقة. وعندك هذاك الثاني، هذاك هذا الأول هني، هذا الثاني حتى هو أنا محروق، باين محروق معناتها. كان الأول بكل هذاك يخدم، هذا وهذا، هذاك ما يخدمش. هي لازمك تعطيك هذا وهذا، وعندك هذا وهذا، معناتها 1 2 3 4 5، معناتها الخامس والأول والخامس والثاني هذومتي لازم يعطوك. فما LG اخرين حتى الثالث هذاك كيف يعطيك، وفما لا. والسلام والعافية. هذاك هو ال capteur خوتي، اكثر معناتها ال pannes في الغسالات LG ولا السامسونج، driver نوعية ال driver تلقاهم panne في هذاتي حساس، فما يقولوا له حساس، فما يقولوا له capteur، احنا نقولوا له capteur. والسلام والعافية خوتي. ايه هذا فرغ في المين تاعها، المين تاعها تفرغ فيه. بامب شغالة 100 100، امورها واضحة. انا غسلت واحد مع تفريغ المية تويكا، هو فرغ فيه. امورنا واضحة بحول الله تويكا. باش ما نطولش عليكم فيديو نقصها شوي باش نخليها باش تشوفوها تعصر ولا. بسم الله. هذيك باش تبدا في المرحلة نتاع العصران. معنا الطنبور بتاعها يدور. هذا حس ال pompe، pompe خايبة شوي البومب، هذا الحس نتاعها خاطر قوي، خايبة شوي البومب. مرة تعمل في الحس مرة لا، الضجيج معناتها تعمل تسمع فيها ساعات، مش ديما تعملهم خاطر بديت خياب البومب. هني كلها فرغاتها وانا طيو هبطتها لوطة. انا استناها تويك تعمل ال essorage نتاعها. تو بديت تعمل باش تعمل ال essorage نتاعها. هو انا الطنبور يدور، نشوفوكم منا بينكم خير ممكن. باش يبدا يتقوى بشوي بشوي. مازال تحب تنظف المي كوليك، تحب تخرج المي كل. هؤلاء امورنا واضحة، ما دام بديت تعصى صحيح امورنا واضحة. اسمع الحس ما شاء الله. تحب تخلص من المي، البومب فيها شوية ضجيج وكاو. أول ما راحت العصرة أنا يدور الطنبور تاعنا. هؤلاء أمورها واضحة، هؤلاء أمورها واضحة سيد. ال vitesse نتاعها 800. طيب امورنا واضحة تو بحول الله. شفتوا الضجيج هذا شوي، هذا في البومب ترمبة، البومب هي ترمبة شوي تعمل شوي ضجيج، مش ديما، مرة تعملها مرة لا. صحيح امورنا واضحة. المشكلة الوحيدة اللي كانت فيه capteur ك، الكارتة لاباس عليها بخير. هيك انا غسالة بعد ما كملناها سكرنا لها الوجه نتاعها، مازال الوجه قدامي عند الزبون نتاعها، وهذاتي فوقاني مش عارف عند الزبون ولا عند الصناعي الاول. تو صحيح امورها واضحة، سكرناها من فوق، لكن المي البدل عبينا بيه، امورها واضحة. تو كل شيء تمام، كل شيء ماسك مكانه، خلاص امورنا 100 100. تو في كابة vis هضمتي، كابة vis هذا نتاع الوجه نتاع الباب، كعبة من هنا كعبة من هنا، خليتهم علشان يسكرهم هو هناك. خلاص امورنا 100 100 بحول الله. هيك الغسالة LG.